السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم متابعينا في كل مكان. إن شاء الله النهاردة هنكمل معاكم كورس الدمى، وهنتعلم مع بعض إزاي نعمل عيون الدمى بأكتر من طريقة، وإزاي نعمل كمان فم الدمى. تعالوا نتابع الفيديو سوا. طبعا لو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لايك وشير للطريقة. يلا بينا نتابع الطريقة سوا. نبدأ نطرز الفم بالشكل ده، وبكده نكون قربنا نوصل لنهاية حلقتنا. طبعا لو عجبتك الحلقة اكتبولي تحت في التعليقات ولايك وشير الطريقة عشان توصل لأكبر عدد ممكن. واللقاء مع فيديو جديد. كان معاكم ولا جمال على قناتكم عن أسرة ساش إكس. مع السلامة.